يا نور الهلال. الحصان رح نشوف شو حيسوي الحصان بالليزر. الحصان عم بخترق العشب وعم بيجي على اوه. أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما. السلام عليكم شباب، ويلكم باك بفيديو جديد. طبعا يا شباب في هذا الفيديو راح اورجيكم كيف تحموا بيوتكم واي منطقة بدكم اياها بطريقة احترافية وسهلة كمان. خلينا نبلش بهذا اللي هو اسمه كوماند. خلينا حصان، خلينا نحاول نحمي هذا الحصان، ولا لا خلينا نعمل بيت صغير هون بهالمنطقة. هلا رسبنت بهالعالم وحكيت واو انظروا الى هذا العالم الجميل. طلعوا هذا العالم عن جد كتير حلو. طلعوا هيك الاشجار مغطية المنطقة كلها، وهون هيك البحر. فالنقطة تبع السبون نقطة كتير حلوة. فخلينا اذا هيك نبلش بالبناء. حابني بيت صغير كتير، ووقتها دغري ابنيه. هالبيت ما حيتجاوز بناؤه دقيقة واحدة. حاحط تايمر هلا على الشاشة، بس ما بتصور انه حياخد اكتر من دقيقة واحدة. بيت صغير ويعني بتصور حيكون حلو وما مخطط ابني من قبل، ولكن بتصور حيطلع شيء حلو واقتصادي. يعني الواحد اذا بده يعمل هيك بيت بعالم السرفايفل بيطلع شيء كتير حلو. احلى شيء انه عم بتفلسف وبعده العالم لسه ما عملته، ولكن بتصور انه حيطلع هيك حلو. هيك وحده هون ووحده هون كمان. يا عيني في احلى من هيك عالم، في احلى من هيك بيت. يا اخي انا بعمل بيوت حلوه وما حدا بيعمل مثل لا بيت هيك ديرت صغير، لانه هاي البيوت بتكون اكثر بيوت اقتصاديه، وبتكون انه بتخلي الواحد يحس انه هي مو منيحه وكذا. بس خلينا اخذ آلة تطوير. هي بنينا آلة تطوير يا شباب، حطيتها هون، او لا خلي آلة تطوير هون، وهات لي انفل هون. طلعوا هي علمتكم كيف تبنوا بيت صغير كمان بنفس الفيديو اللي بدي اعلمكم كيف حتحموا البيت. هلا شوفوا وين شو بضل كرافتنج تيبل وفرن وبس. وين الفرن؟ فرن، هي الفرن تمام. هي فرن وخالص هيك بنكون عملنا. بس هات لي شيست كمان مشان يطلع البيت كامل. يعني انا ما بعمل بيوت ليست كامله. هي شيست هون، وهيك بنكون بنينا بيت كامل. الواحد شو بحتاج اصلا اكثر من هي الشغلات. وقت اللي بنبني بيت بنحط هون اغراض، وهات لي كمان دور، هي باب، وتمام. هيك بنكون بنينا البيت اللي هلا رح نحميه. والخطوة الثانية هي بكل بساطة انه نشيل كل الاغراض اكيد هي لانه ما بنحتاجها. بعدين نعمل سلاش جيف، وبعدين بتحطوا اسمكم. بعدين كوماند بلوك ماينكرافت كوماند بلوك، لا مو هدون كوماند بلوك. هيك بيكون صار عندنا كوماند بلوك. الكوماند بلوك ممكن بعد شوي مشان ما حدا يشوفها مثلا بنحطها هون يا سيدي. هون المنطقة هي تبدو يعني ما مبين فيها شيء. هون منطقة منيحة على الشجرة، في اعلى شجرة او نخفي كوماند بلوك مخفي هاد يا شباب. بناخذ هون وبنحط هيك. بعدين بنعمل اولويز اكتف. الكود تبع هذا موجود بالديسكربشن اللي بده اياه. بعد ما ينبني تمام، هي انبنت كامله وما مبينه واختفى الكوماند بلوك كمان. نرجع نخفي، ما حدا شاف شو صار يا شباب. بنحط هون. بعدين هيك بكون مفعل الكوماند بلوك. عم بحكي لي هون انه مدفع الليزر اصنع الايتم. ما بعرف يعني ايتم اداة بالديسبنسر اللي هو هاد. بعد ما نحط شو في ورا شغلات، بصور كمان في ورا شغلات. عم بحكي لنا الاصوات ما بدنا اياها الاصوات لانه بتكون عاليه. نيجي هون وبنحط هون. هون لازم نتعلم كيف نبني هون. هي انا بعرف كيف نبنيها لانه هي انا شفت كيف الطريقه تبع بنائها. بنحتاج حبه ايرون، وبنحتاج كمان كشيء اخير سلاب. وبس ناخذ السلاب. يعني هي الشغلات كلها متوفره بعالم السرفايفل. بس هي الشغلات بتاخدها وبتحط هون يا شباب. وبنحتاج طبعا ستاك كامل. بحط ليها هون. هي ستاك بنحط هون هيك. وبعدين بنحط هي بالنص الايرون بلوك. بعدين بنحط السلاب وتمام. هي انصنع معانا. بعد ما انصنع معانا هذا ممكن نكبه. وبعدين بعد ما نكب هذا نشوف يا اصدقائي كيف حنضاعف هدول. بنكبس بالكبسه اللي بالنص بالماوس. بعدين بنضاعف الاغراض اللي عنا. تمام. هي بعد ما تضاعفت الاغراض اللي عنا بناخذ هذا كمان بنضاعفه. يعني ليش لا. تمام. هي تضاعف هاد. هي صار عنا كميه كافيه من كل شيء. هلا حنقدر نحمي هذا البيت اللي بنيناه من شوي، البيت الجميل الصغير. خلينا نشوف. اول شيء اللي هي ما بنحتاجها. هون قديش عرض البيت؟ 1 2 3 4 5 بلوكات.
طيب هو هي طولة من بلوكات الليزر، لهيك بنحط واحد من هون ببلش، واحد اثنين ثلاثة اربعة خمسة ستة سبعة وثمانية. تمام، من هون ببلش بكون احسن شي بنحطه هون. انا حكيت واحد اثنين ثلاثة اربعة خمسة ستة سبعة وثمانية والتاسعة لانه في وحدة. فتمام، بتصور انه هيك صح الشي اللي عملته. بس اول شي خلينا نفعله انه نرمي عليه بكل بساطة حبة ريدستون يا شباب، بعدين بنكبس هون وزي ما شايفين الليزر اشتغل. ليزر يا شباب لأول مرة بماينكرافت. ما بعرف اذا في حدا قبلي عامل ليزر او بعرف هاي الشي من قبل. خلينا نشوف ايرون، بنحط بلوكات ايرون مشان المنظر يطلع حلو. احلى شي انه البيت من ديرت والبلوكات من ايرون. هاي طبعا يا شباب منظر، لا شيء اكثر ولا شيء اقل. واحدة اثنتين ثلاثة اربعة، بنحط واحدة خامسة مشان ابدا اي شيء ما يقدر يهجم علينا. بعدين بنحط واحدة هون كمان وبنشغلها. هلا يا شباب حتشوفوا الحماية كيف حتصير. بنحطه هون وهي اشتغلت. الشيء الثاني اوه بحرق كمان. شو هالليزر الخرافي، والله ليزر كتير عجبني. بحمي من ورا ومن قدام، ومن نعمل كمان من بتعرفوا كان لازم من ورا يكون قليل ومن قدام كتير، ولكن مو مشكلة. هلا لا خليها هيك مشان ما حدا ابدا يكون عنده الفرصة انه يهجم علينا. هلا بكل بساطة بنقدر نعمل واحد اثنين وواحدة هون واحدة هون واحدة هون واحدة هون كمان. تمام، هلا بس برمي عليهم حبات ريدستون لا بنينا واحدة ما لها لازمة بنرمي عليها. هلا بنفعلهم واحدة بنفعلها واحدة بنفعله واحدة ورا الثانية، واحدة ثانية واحدة واللي بعدها. تمام، بعد ما تفعلوا هلا بنحط يا شباب بنشغل ليزر فيهم. هي بعد ما هلا المفروض يشتغل ليزر كامل. اوه شايفين كيف اشتغل الليزر يا شباب؟ اشتغل الليزر وعم بنحمي البيت. هلا حنشوف كيف ممكن نكمل ونحمي من ورا بنفس الطريقة. بنحميه مشان بحيث انه يطلع 360 درجة يا شباب. بنقدر نعمله من ابتداء من هون هيك. تمام، بنوقف الليزر هون. الليزر بطل يقدر يتخطموه. تمام، لا والله بضل يتخطى اذا هيك. تمام، بنعمله من ورا كمان بنوسع المساحة هون وحدة كمان هون. تماما، بنعمل 5 كمان 3 4 والخامسة هي 5 ونفس الشيء بالجانب الثاني. بس هلا بنعمله من هون بنحط واحدة. لا بتصور انه هون كان لازم غلط اللي عملته. بنحط واحدة هون قبل واحد، لا مو هون كمان واحد اثنين ثلاثة اربعة 5. تمام، هلا هون ما حدا بيقدر يجي من الجنب كمان. واحد اثنين ثلاثة اربعة والخمسة. وهيك بنكون يا شباب تقريبا قربنا نخلص. شو هذا اللي عم بيصير؟ لا تقول لي في مشكلة. لا ما في اي مشاكل. بنقدر كمان نرمي بهالطريقة مشان نشغل اللي فوق. طيب بنشغل اللي هون كمان مشان نحميه من كل الجوانب. ونشوف الحصان، رح نشوف شو حيسوي الحصان بالليزر. الحصان عم بخترق العشب وعم بيجي على الحصان اطلعوا يا شباب الحصان عم بتأثر منه. والله كمان الحصان كل شي بتأثر منه يا شباب. بس عندي لاج شوي لهيك عم بياخد وقت. بس لو انه بسيرفر ابدا ما بصير هاد اللاج اللي عم بصير هون. خلينا ننهي المنطقة من هون مشان نحمي البيت حماية كاملة 360 درجة. بنحط من هون بلوكات كمان 1 2 3 4 والخمسة والاخيرة هون. وبكون الوضع صار كله تمام. 1 2 3 4 والخامسة. ونحط البلوكات تبع الليزر هون. واحد وواحد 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 هون. وبنرمي عليه هون 1 2 3 4 والخامسة يا شباب. لا ما بصير نعمل هاي الحركة. لازم زي ما حكيت لكم من فوق واحد من فوق واحدة من تحت. هلا عم بفعلهم. طالما تفعلوا هي تفعلوا كلهم يا شباب. وبنحط الليزر الاخير وبكون تفعل كل شي عنا. هيك عم بتفعل الليزر الاخير وبكون انحمى البيت حماية كاملة 100% يا شباب. وهلا نحاول بس ثواني اللي يتعبى الليزر نشوف كيف حيصير. هل حيزبط كامل ولا مو كامل؟ تمام، لا كامل يا شباب. بس من هون في مشكلة ما بعرف شو هي. بس لا هي من اللاج اللي عندي بالعالم. هلا بسكر العالم وارجع بفتحه. نسكر العالم نرجع نفتحه. اوكي يا شباب، بس صار عندي مشكلة كتير صغيرة، والتي هي انه كمبيوتري ما استحمل هدول الليزر كله. لانه كمبيوتري مو زيادة مو كتير منيح. لهيك قللتهم ل3 بس. فهلا الليزر عم بيشتغل بكل شي تمام. بس هون ما بعرف شو المشكلة. لانه كمبيوتري بطل يستحمل. حكيت لكم بس صار يحترقوا. ولكن الكمبيوترات الثانية لانه فاتح التصوير بنفس الوقت. ولكن الكمبيوترات الثانية اذا ما كنت عم بتصور وكنت عم تلعب تمام ما بصير لك ابدا اي لاج. فشوفوا هلا المنطقة تمام.
تمام. هلا نحاول نرسبن اي شيء مثلا زومبي ونشوف كيف حيكون تأثير عليه. نحط زومبي هون مثلا نرميه، تمام هي حطينا الزومبي. هلا نعمل اوه لا الدنيا صبح اوريدي خلينا نعمل الدنيا ليل، تايم سيت نايت، هيك الدنيا بتصير ليل والزومبي بيقدر يضل عايش. نقتل الزومبي لانه هذا بكل الاحوال عم بيموت. بنرسبن هون زومبي تاني وبنعمل جيم مود 0 مشان يجي علي الزومبي. شايفين الزومبي هلا عم بحاول يجي علي، ولكن شايفين الليزر اثر فيه تاثير جدا قوي، بس لانه في لاج بالعالم طلعوا حتى انا ما عم بياثر فيني تاثير قوي، ولكن لو ما في لاج بالعالم بياثر تاثير جدا قوي وبخلينا نموت اول ما نوصل. فبس يا شباب هم نكون نهايه المقطع. اذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك، طلعوا يبلش يشتغل وشايفين لانه بلش يروح اللاج، صرت ادمج تدميج جدا قوي. ممكن تعمل 3 4 5 طبقات قد ما بدك طبقات بحيث انه تضل عايش. واوكي يا شباب بنكون وصلنا نهاية المقطع. اذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك، واذا ما شايف التقنية من قبل كمان، وكمان اهم شي فعل التنبيهات لانه في مقاطع عن جد حتنزل لكم كتير خرافية، وفي بث اليوم باذن الله حانزل لكم اياه كمان كم ساعة. لهيك فعل التنبيهات مشان اول الناس اللي بتشغل بث تكون انت، مشان تشوفني وتلعب معي. وانا مطلع عليكم. السلام عليكم، سلامات.